لماذا نقول الحمد لله بعد العطس؟ الحكمة من قول الحمد لله بعد العطسة لأن القلب يتوقف عن النبض خلال العطس، والعطسة سرعتها 100 كيلو متر في الساعة، فإذا عطست بشدة من الممكن أن تكسر ضلعا من أعضائك، وإذا حاولت منع عطسة مفاجئة من الخروج فإنه يؤدي إلى ارتداد الدم في الرقبة والرأس ومن ثم الوفاة. وإذا تركت عيناك مفتوحتان أثناء العطس من المحتمل أن تخرج من محجرها. وللعلم فإنه أثناء العطسة تتوقف جميع أجهزة الجسم التنفسي والهضمي والبولي بما فيها القلب، رغم أن وقت العطسة صغير جدا، وبعدها تعمل إن أراد الله لها أن